اولا كده في بداية الفيديو حابة اشكركم جدا جدا على الكلام الحلو والدعوات الجميلة اللي بتكتبوها لي في التعليقات. ببقى مبسوطة جدا جدا وانا بشوفها، وصدقوني ساعات كتيرة قوي ما ببقاش فاضية ان انا ارد، بس بفضي نفسي مخصوص وفي وقت الراحة بتاعتي بحب ان انا ارد على كل التعليقات، وبزعل قوي قوي لو ما نسيت تعليق. بس في بعض التعليقات انا مش بحب ارد عليها علشان ما ندخلش في جدل ديني، حضراتكم فاهمين قصدي. يا جماعة، محتوى القناة بتاعتي محتواها محتوى طيور فقط لا غير. هدف القناة ان القناة تبقى سبب ان يتفتح للناس باب رزق، ايا كان المشروع، بقى مشروع فراخ اي حاجة، ده هدفها فقط لا غير. في آية في القرآن، تحديدا في سورة الكفار، انا شخصيا عجباني جدا، بتقول لكم دينكم ولي ديني. لو انا بقول الصورة صح والآية صح يا ريت تكتبوا لي في التعليقات وتقولوا لي لكم دينكم ولي ديني. لو اتبعنا الآية دي كلنا هنرتاح. وفي آية برضو في الكتاب المقدس بتقول الله محبة، وآية تانية بتقول أحبوا بعضكم بعضا. وأنا شخصيا متبعة الآيات دي، وبحب كل الناس، أيا كانت ديانته أيا كانت جنسيته، أنا بحب كل الناس زي ما ربنا وصاني. بس فياريت كل واحد يتبع الآيتين دول، يعني نحب الناس بغض النظر عن ديانتهم، وكمان لكم دينكم ولي ديني. كل واحد يعني انت مسؤول عن نفسك قدام ربنا، ومسؤول عن افعالك قدام ربنا، مالكش دعوة بدين التاني او علاقة التاني بربنا. يعني انا عن نفسي مسؤولة عن علاقتي بربنا، انا اللي هتحاسب على اعمالي. فانا يعني مسؤولة عن نفسي، انا مش صغيرة، انا مقتنعة بديني جدا على فكرة زي ما انت مقتنع بدينك. فبلاش تطلع تكفرني وتقولي كلام اظن ان ربنا ما يرضاهوش، ان انت تكفرني او تقولي كلمة تزعلني. ربنا ما يرضاهوش الكلام دوت. واللي خلقك هو اللي خلقني، يعني انت ربنا خلقك زي ما هو خلقني. تفتكر انت مين؟ تفتكر انت ربنا اللي خلقك؟ طب انا خلقني مين؟ احنا لينا رب واحد يا جماعة، رب واحد فقط هو اللي خلقنا وخلق السماء والارض. احنا اخوات في وطن واحد، لينا رب واحد، فخلينا كده ملناش علاقة بالدين خالص. يمكن انا ما بعرفش اتكلم في امور الدين، ومش حابة ان قناتي تتحول لكده. اللي حابب يتكلم في امور الدين ففي قنوات كتيرة بتتكلم فيها، فحضرتك ممكن تدخل في القنوات دي تتكلم براحتك. لكن حضرتك حابب تسأل عن سؤال يخص الطيور، من عيني حاضر هرد عليك. لكن الدين فحضرتك خلي علاقتك بدينك بينك وبين ربنا، وانا علاقتي بديني برضو بيني وبين ربنا. وصدقوني صدقوني ربنا رب قلوب. يعني ياما ناس كتيرة مسيحية بتقرأ الإنجيل من الجلدة للجلدة، وناس كتيرة مسلمة بتقرأ القرآن من الجلدة للجلدة، بس سوري في اللفظ قلبها فاضي. قلبها فاضي، يمكن قدام الناس هي مؤمنة لكن جواها ايه؟ تفتكر ربنا مش عارف الحكاية دي؟ مش فاحص القلوب؟ مش عارف جوا قلبك ايه؟ صدقني ربنا عارف كل حاجة. ربنا بيحاسبك على اللي في قلبك قبل افعالك، لان انت ممكن تعمل حاجة لكن يكون قلبك حاجة تانية، جواه حاجة تانية، جواه حقد، جواه كراهية. فتفتكر ربنا هيحب ده؟ اكيد ربنا ما بيحبش كده. ربنا حابب ان الناس كلها تحب بعضها، وحابب ان الناس كلها ما بقاش فيه جرايم، ما يبقاش فيه كراهية، ما يبقاش فيه حاجة وحشة. لان ربك رب قلوب، ربك رب قلوب. انا بتحاسب على اللي انا على اعمالي، على اللي جوه قلبي، على نيتي. وربنا عارف النوايا، صدقني ربنا عارف النوايا. بس فانا عشان خاطر ربنا، رجاء محبة يا جماعة، رجاء محبة. خلي قناتي محتواها محتوى طيور فقط. بس اللي حابب يسألني على حاجة من عيني من عيني رد عليه تخص الطيور. لكن اللي حابب يسأل عن حاجة في الدين او يتكلم في الدين فدي لها قنوات تانية خالص عشان خاطر ربنا. حابب القناة حابب محتواها اشترك واتكلم في الطيور، مش حابب المحتوية فبلاش تدخل في امور الدين. انا قلت ان انا مسيحية في فيديو قبل كده، لان في ناس شايفين اشارة الصليب في ايدي وبيدخلوا برضو يسألوا هو انت مسيحية؟ طب ما انت عارف وشايف اشارة الصليب في ايدي، فاكيد انا مسيحية. فبلاش يعني يعني تسأل. وكمان انا قلت يعني عشان الناس دي ما تسألش تاني، قلت ان انا مسيحية وان انا بحب كل اخواتي المسلمين، وفعلا انا بحب كل اخواتي المسلمين وليا اصحاب
مسلمين وما بنتدخلش في امور الدين خالص بينا وبين بعض عشان ما نزعلش من بعض. عشان انا لو دخلنا في جدل ديني هو هيقول كلمة تضايقني وانا اقول كلمة تضايقه، فهنزعل من بعض. ليه؟ ليه؟ خليه كل واحد في دينه، وعلاقتك بربنا انت المسؤول عنها. انت اللي مسؤول عن نفسك. فخليك علاقتك بربنا دي بينك وبين ربنا، وعلاقتي بربنا خليها بيني وبين ربنا عشان خاطر ربنا. هو ده اللي انا عايزه اقوله، كلمتين من القلب بس. انا بحب كل الناس، كل الناس بحبها زي ما ربنا قال لي احبوا بعضكم بعضا، والله محبه. بحبها يعني، بحب كل الناس. وبرده لكم دينكم ولي دين، انا متبعاها في حياتي. ما بحبش اتدخل في امور الدين خالص. ويا ريت كلنا نتبع الآية الجميلة دي اللي بتقول لكم دينكم ولي ديني. بس هو ده اللي انا حابه اقوله لكم. وبخصوص الكتاكيت يا جماعه محدش ينزل دلوقتي عشان الجو متلخبط خالص. وانا ان شاء الله هنزل معاكم 100 كتكوت وهقول لكم صرفت كام، وان شاء الله بعد ما ابيع برضه هقول لكم كسبت كام ان شاء الله. واللي حابب يبدأ معايا الدورة من اول خالص، انا هقول لكم تكاليف الدورة في الاول كده خالص، عشان اللي حابب يجيب يعمل مشروع ال100 كتكوت يبتدي معايا ان شاء الله. وربنا يا رب يبارك لكم في صحتكم وفي مالكم وفي اولادكم ويخليكم يا رب ويبارك فيكم. وشكرا لكل حد بيقول لي كلمة حلوة تشجعني وتديني طاقة إيجابية. شكرا لكم جدا جدا، بشكركم من كل قلبي.